انتهت. وين الصفا خان الوفا، لحظة جفا مجنونة بحب الذات. متاهات متاهات. وين انعدم حس الندم وجرح الألم في بسمة الوجع الآهات. ناس للحب حنان وناس وجوه ألوان، وناس للإنسان دوامة في الحياة متاهات متاهات. ظلام سواد الليل آه يا ويل، واحزن المواويل بحلم الكلمات متاهات متاهات. ومصير الحب يعيش في حيرة لحظة طيش، والدنيا ما تساويش دمعة حنان بكات متاهات متاهات. ومصير الحب يعيش في حيرة لحظة طيش، والدنيا ما تسويش دمعة حنان بكات متاهات متاهات. ناس للحب حنان وناس وجوه الوان، وناس للإنسان دوامة في الحياة متاهات متاهات. انت ما تفيريفيش ساعتك. عندنا عملية اخرى كبيرة وصحيحه. جيت نتعامل معكم باش تجيبوا لي كمية كبيرة من قطع الغيار، حتى اذا كان نستلزم الامر نستردوها لكم. شدهم روح شري كامل واش حقيت يا اخي، ما كاش فرق بيني وبينك. نستردوا السلعة نبيعوها ونعطيو له هو المضروبه. احنا اللي راح نخدموا لها الفم، وفي بلاصة الدروس نحطوا les diamants. تكلموا شيناها من عند واحد يقولوا له علاوي النمر. لازم عليا نبيعو اليوم الاخر الشهر كي تحاسبني ماما واش حنقولها انايا. الإرث في قانون الأسرة الجزائري مستمد من الشريعة الإسلامية. طاطا بابا مازال ما جاش. مازال ما جاش يا بنتي، بصح ما يبطاش دوك يجي. طاطا حابة نعوم. صبري شوية اخي، تحبي تعومي مع باباك دوك شوية يجي وتعومي معاه ياك. حابة نعوم دورك. خلاص يا ماما كيما تحبي، روحي تعومي وانا نعسك. ربي يعيشك طاطا. هيا روحي. الخير، تفضلي. واش راك؟ لاباس الحمد لله، وانت ça va؟ Ça va. نزيدو نتفاهموا، كلمة أستاذ خليها في الجامعة، فهمتي؟ ها؟ واش تشربي؟ Un jus d'orange. واش تحكي؟ من فضلك يا استاذ، وقتاش يخرجوا لينا تاع les examens؟ درك نحكي معاك. جيب لنا زوج jus d'orange الله عايش. زدتي عاودتي نفس الحكاية. يا أستاذ يا أستاذ يا أستاذ، أنا اسمي حليم فقط. صح يا سي حليم، وقتاش les notes تاع les examens؟ الامتحانات راهم في طور التصحيح. لما يوجدوا نجيب لكم النقاط تاعك وتاع إيمان. ان شاء الله، هذاك واش نسعى. في الحقيقة فريال، ملي سعفني الحظ وبديت ندرسك لقيتك بنت متخلقة تحب دراستها بزاف. بصراحة نحب نتعرف عليك أكثر باش نجي نخطبك. ان شاء الله. احكي لي شوية على حياتك. انا عايشه عند خالي، على خاطر بابا وماما يسكنوا في الدوار بعاد، وما نقدرش نجي ونروح كل يوم على خاطر الحال بعيد. الحق تاع ربي عايشه عند خالي ما يخصني والو، يحبني بزاف ويدير لي واش نحب، حتى la voiture تاعو عطاها لي غير باش ما نتمرضش في الطريق. ربي يخلي لك خالك ويعيش لك امك وباباك. ان شاء الله. واش درت في l'affaire؟ راني نطبخ فيها غير بالعقل. وحقي؟ حقك مضمون كما تفهمنا، ما تخافيش. سمير مانيش خايفة، انا راني نسقسي فيك باش اذا كاش ما تحتاج معلومات نجيب لك. لا c'est bon، المعلومات اللي جبتي لي كامل كفاوني. Bon انا نطلع المكتب ديالي على خاطر لو كان يفيق لي باباك يدير فيا حاله اليوم. ما نتعشاوش اليوم مع بعض؟ نتعشاو وين تحب. وين ما فيه. هيا من بعد. ما قلتليش راك جاي. وعلاش كش ما عندك ديري؟ لا لا ولا تجي معايا. وين؟ وين ما فين نروحو ولا حبيتي نبدلو نبدلو. لا نروحو. عندك هنا. وين؟ ماشي تم شوية الفوق. عيد ميلاد سعيد، كل عام وانت بخير. قولي حاجة. ما على باليش واش نقول. نهار كيما هذا انا نسيتو وانت تفكرت. عمري ما ننسى حاجة تخصك. لبسيها تشوفي. جاتك شابة. روحوا. شغل كنت في حلم. تستاهلي كل خير يا ايمان. من فرحتي نسيت نسقسيك على حليم، كاش جديد؟ واش تحبيني نقول لك؟ إيه وشنو هذا التنهيده؟ تلاقينا وحكينا. ايه صارحني بكل شيء ما خبى عليا والو. إيه؟ قال لي بلي عنده مكتب صغير تاع محل. هذاك انسان باين مكافح وطموح ويحب خدمته. صح. ما لا نقول لك مبروك. لا لا حبسي ما تقوليش مبروك. علاه؟ على خاطر كذبت عليه. وشنو؟ كذبت عليه، قلت له باللي شي كامل اللي رانا عايشه فيه والمال اللي عندي والطوموبيل اللي نسوقها نتاع خالي. واش بيك هبلتي؟ خفت ولا يكون طماع. نسيتي واش دار ليه هشام؟ لا كان يحبني يحبني بذاتي ولا كان ما يحبنيش هو يبان. واش لقيتي؟ لقيتو انسان مليح ويستاهل كل خير، راه حاب يخطبني، بصح انا والله ما على بالي واش ندير. ما تحكميش عليه من تجربه ماتت وفاتت. يا ربي يسلك على خير. واش راح نقول؟ جبتني نجري كاش affaire جديدة. معلوم كاينه affaire جديدة. راح نجيبوا les diamants من الخارج. Les diamants؟ وانا واش دخلني في les diamants؟ ماهيش الخدمة ديالي. يستنى درك نفهمك. الخدمة هذه تتطلب طفله بعيدة على كل الشبهات، وانت الله يبارك شافوك مع واحد الله الله ماماي زينة بزاف، والزينات هادو هما اللي يقدروا على الخدمة هذه. ماهيش من جور اللي كنت تحوسوا عليه وما تقبلش، خطوها. تقبل بربي ان شاء الله تقبل. الدراهم يديروا العجب، ينبتوا الشعر للفرطاس. ما فهمتنيش. الطفلة هذه عرفتها في تونس ماشي هنا، وجات غير على ايامات، وماشي محال تكون راحت. لو كان تشوفوا وحده من هنا خير. صار تونسية ولا عيط لي على هادي انا نروح. روح هيا روح روح روح. جوزها علي انا الا كان هي تونسية، انا راني suédois. Nom de Dieu, t'es qui, toi? Petite mère. Mais qui t'a donné un nom pareil? Où sont ton papa et ta maman? Et ta gueule, si tu n'ouvres la vie, se cache. سلامة برويجي تاعي حتى تلقى باش تدخلي تقل وين كنتي؟ ماما سمحي لي كنت ولا غير في الصالون كان عندنا الغاشي. سمعي من الصباح وانا نعيط لهداك الصالون حتى واحد ما يرد. واش بيك؟ نحينا l'affiche. سمعي انا باش تدخلي لي هات الوقت وفي نصاف الليالي انت نحيها خلاص. كيش ما تشري ولا؟ حق التعب تاعك. طيري بيدك طيري. ايمان سليمة وتحت هو مزروب عادي سمانه ما شفتوش ازربي معاه. راني شوية شوية بالك تطيحي. واش مقلق؟ قالت لي منيرة الزربي تهبطي، توحشتني. عندي هضره معك. شوفي من خممت مليح، طلعت هبطت، لقيت بلي رانا في طريق ما تخرج لا عليك لا عليا. خدمتي وهملتها على جالك، وعلاش عليا كامل هادشي؟ الحكاية ما عندها لا ساس لا راس. راني ايمان. انا يما وسمحت فيا وتباني انتي، ولا على زوج كلمات تاع العشق. انا ما نامنش بالخريفات. تاخدي رايي تبع قرايتك هي الصح، اما حكايتنا منها ما وجازت. ولا حبيتي تعملي فيا مزية من اليوم خليني في حالي، ما تزيديش تحوسي عليا. بالك عنده الحق، بالك هو عنده الحق ولا ما فهمتوش. ايمان تلاقيتي سليم. شكون سليم؟ شكون سليم ولا شكون سليم؟ ما كان سليم خلاص. هو انا اللي غلطه، انا اللي غلطه ولا من بزاف، انا اللي غلطه ولا من بزاف. ما كان لا سليم لا والو، خلاص ما كان والو. انا اللي واش درت؟ قولي لي واش درت؟ واش درت انايا؟ وعلاش؟ وعلاش توصلي هكا؟ انا ما فهمت والو، فهميني ولا بابا اللي من لحمه ومن دمه ورماني يا عمري. ما ديريش في روحك هكا. ايمان عمري الله يهديك. ما نلوموش ما نلوموش ما نلوموش ما نلوموش.